تفتكر هل القطط فعلا بتأثر على الست الحامل؟ بصراحة من غير ما الف وادور عليك كده من الاخر، لازم تعرف ان في امراض بتتنقل من الحيوانات للبشر ومن البشر للحيوانات. يعني انت ممكن تأذي الحيوان، والقطط بقى عندها مرض غريب اسمه توكسوبلازموسين، والمرض ده بيجي عن طريق طفيلي بيبقى عايش جوه القط، فلما بيتنقل الطفيلي ده لست حامل بيحصل لها اجهاض. بس اطمن، مش كل القطط بيبقى عندها المرض ده غير ان ممكن الست الحامل تحمي نفسها زيادة عن طريق ان هي ما تتعاملش مع فضلات القطة اطلاقا، تبعد عنها، لان دي الطريقة الوحيدة اللي ممكن تنقل لها المرض. وبس يا سيدي، فما تنساش تعملي فولو، واللي مش عاجبه يصفي.